عندي انا يلعبون بالرمل، يلعبون بطاولة التركيز ويلعبون بالقوارب. تمام؟ عليكم السلام ورحمة الله. عندي هذا. أبي أروح أنت. هذا شو الشيء هذا؟ الحين دوري اشتري. حط الحين دوري اشتري. ابي هذا. اخذ. ما اخذ بعد. ابي هذا. هذا كيف؟ حبه. ابي هذا. تمر. لا تم. لا في حب داخل. هذا حب داخل. حبه. وين؟ هاي. تبين شيء؟ تفضل يا اخوي. شكرا حياك. كم درجة زمان؟ احنا الحين 18. اي شنو هذا؟
منى عادي. اجيب لك شيء منى؟ اقطع على ظهرك؟ كيف قطيته؟ قطع ليش؟ ما في. شو اسمك؟ ريم؟ ريم؟ سارة؟ اسمك فاطمة؟ لا اسمها عايشة. لا سارة. لا انتي سارة. شلون اسمك انتي سارة. اي اسمك عايشة. ميمي؟ شوفي شكلك. شوفي شكلك انت تطلعين. هذا هذه ميمي. هي تطقين. زيدي تطلعي. تصير لها ميمي. كاهي انت صح؟ كاهي هي. هذه ريم. هاي شو اسمها؟ اسمها فاطمة. اسمك سارة. سارة صح؟ هذه انت؟ ايه هذه هي. انت دقيتي على ميمي بعدين ميمي قالت وين نور؟ مايا؟ وين نور؟ صح، ليش ما تتكلمي؟ ما اروح البيت ابي قهوة وشاي وباي يلا بوسي. ايوه البوس بعد بيبوس.
انت بتوسع عبودي؟ هذا اللي انت اي والله لا تخاف تعالي استاذ لا خلينا نسوي لك شيء يلا مرحبا كابتن. إذا عجبكم الفيديو سووا لي لايك وشير وسبسكرايب وإشعارات. تابعونا بقناتنا مونا فاميلي وكل الجمعة. يلا باي.